أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي. يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي.
يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي
يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي
يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي
يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا
إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي يا ولي جل جلاله صل وسلم على النبي الوفي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا
أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين